يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي. سلفية في النهج، نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد، منهم أبو بكر وأبو حفص عمر، وكذاك عثمان وأبو الحسن الندي، وجميع أصحاب الرسول وآله، وكذاك صحب في بقيع الغرقد، والتابعون كمالك والشافعي وأبي حنيفة وابن حنبل أحمد، وابن المسيب والبخاري ومسلم والترمذي ونافع ومسدد، وكذاك سفيان كذا ابن عيينة، وكذا ابن تيمية الإمام المهندي، وجميع أهل العلم أعلام الهدى، هم كالنجوم علامة للمهتدي.